السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير لاباس عليكم؟ هانيا، عيد مبارك سعيد، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله عندنا فيديو جديد، فيديو اللي غادي نجنيو فيه البطاطا. او معنا اليوم الحباب غادي نجنيو فيديو جديد كما قلت لكم، غادي نجنيو البطاطا. ها هي حنا عمرنا نص صندوق. ها هو الاخ هشام كيجني البطاطا. السلام عليكم، السلام. كي دايرين؟ الله يعاون الفلاحه، الفلاح الكبير. هذا هو مول المزرعه. هانتوما الخوت، ها هو السطر عامر بطاطا. سير خويا في كربه، سير خويا في كربه. هذه هي الثومه اللي كنت زرعت من قبل. ها هي تبارك الله، دابا راه قريبه توجد ولا وجدت كاع. هانتوما كما كتشوفوا معنا، هي هذه. هي هذه. غادي نصور لكم انا كاع الغرسه كامله. هذه مطيشه، مطيشه. عندنا هنا الكوار والبطيخ، ها هو يلاه بدا كيكبر، حتى هو زرعناه. هذه مطيشه. هاد البلاصه كان فيها البطاطا، يلاه حيدناها. انا وريتكم في الصندوق. هذا الكرومب، كان هنا الكرومب ها هو بدا تيدير حتى هو. ها نتوما كما كتشوفوا، كان الخس حيدناه. هذوك البيوت اللي صورت قبيله ديال الكوار، هذا البطيخ سويهله وقنطالو. هذا خيزو، خيزو ديال الزريعه، ماشي خيزو ديال اللي كيتكال. هذه مطيشه. عندكم تقلبوا لنا هذا الزيت حمراء قدام. هذه القرعه السلاويه، قرع السلاوي، قرع ديال الكسكسو الحمراء. ها هي كما كتشوفوا. ها هي، انتظروها قريبا. ها هي تبارك الله كما كتشوفوا. هذه مطيشه نايضه هنا. هذه القرعه حتى هي، هذه كامله قرعه كما كتشوفوا الخوت. ها هي القرعه، ها هي موجوده. ها هي مازال عاد كتنور. هذه الشيبه، هذه لاله الشيبه، هذه لاله مولاتي الشيبه. ها هي، هذه المانتا. الناس اللي كيعرفوا مانتا والناس اللي ما كيعرفوش مانتا، هذه هي المانتا. الناس اللي عز عليهم مانتا، اللي كيشربوا مانتا. انت كتشرب؟ وهي تيديروا بحال النعناع. اييه، مانتا زعما كيشربوا النعناع. وهذا النعناع، النعناع هذه ديال البلاد حره. خلينا النعناع. الروايح. هذه الشجره غدانه ديال الباكور. ما عرفوا جايبات هنا وحده، جابت باكوره وحده. هذه ديال البياض. ملي كنقولوا شجره غدان كتكون هي الشجره ديك اللي كدير الباكور الكحل، الباكور الكحل.
هذه برقوقة، هذه برقوقة. يلا زرعنا هذا العام، مازال ما درت البرقوق. انا غادي نخرج الجهه الاخرى ان شاء الله، غادي نصور لكم البرقوق اللي داير، وغادي نصور لكم الخوخ والشهديه. هذه هذه والله انا لا عارف شنو سميتها. هذه برقوقه، برقوقه هذه ياك فريد. هذه برقوقه، هذو ما عاد زرعناهم، مازال العام الجاي ان شاء الله عاد. هذه مشماشه، هذا هو شجرة المشماش. هذه مشماشة. هذا ورد عادي، بصلة، بصال، نعناع، الدنيا مخلطة هنا، فهمت. كاين كلشي الحمد لله، كلشي موجود. هما الاخوان ديالنا كيجبدوا البطاطا. فين وصلتوا؟ عمرتوا 3 سنادق ولا باقي؟ عمرنا 4. هذا من لي زوازو اللي يجبدوا البطاطا تا هما. ريان بخير؟ حتى تحية المشاهدين، حتى تحية مرحبا بك. حتى تحية المشاهدين. قول لهم عيدكم مبارك سعيد. وقال لك خص الرمان. لا الرمان ماشي وعاش في العربية. شحال اللي حل عليه فما يلقى. دابا غادي نمشي نصوروا لكم الشجره الاخرى. هذه الداليه، الشجره ديال العنب، ها هي تبارك الله مخيره. الحال بقى كيسخن شويه، بقات كيجي شويه ديال الصيف، ما بين الربيع والصيف داكشي مخلط. ها نتوما الاجواء تبارك الله زوينه، واعره ماشي زوينه. مازال كاين بزاف د الحوايج ما يتصور. المهم لا نسيت شي حاجه الله يسامح. هذا الخس، هذا الخس كنت زرعته وديناه، قطعناه، درنا به شلاضه، وبقى داك اللي ما لحقناش ناكلوه. هذه هو دار الزريعه، غنخليه يدير الزريعه. هذا انا كنت زرعته. هذا الخس، هذا الناس اللي كتعرف الخس عاي صغير، هذا هو ملي كيدير الزريعات يرجع هكا. دابا هو طلق النوار. هذه القناريه، قران مولاكم. هذه القرانيه، قناريه. هذه القناريه البلديه كدير الشوك. كما كتشوفوا هاي الهنديه، الحدود ما بين. ودابا الحباب صورتكم فيديو، مازال لي فيديو ان شاء الله. صورتكم فيديو خفيف ظريف، ما طويلش بزاف على الشيء اللي درنا اليوم. غدا ان شاء الله غادي نصوركم بالجهه الاخرى باش ما نطولش عليكم. تهلاو لي فراسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.